السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم، موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2025. وبالنسبة للإخوة والأخوات الذين لم يفوزوا ديفي 25، فإن شاء الله حظ موفق في مناسبة قادمة ولا داعي للقلق. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أولا، قبل البدء في البرنامج لا بأس أن نبارك إلى كل من هو فائز وفائزة بالديفي 25. وهناك تساؤل مهم مطروح من طرف هؤلاء عن ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. هل ستبدأ المواعيد والمقابلات مباشرة ما بعد الفوز أم ماذا؟ وهناك تساؤل آخر، هل كل من هو فائز سوف يتحصل على الفيزا؟ وما هي الإجراءات التي تأتي ما بعد الفوز مباشرة؟ إذن هذه التساؤلات سوف نجيب عليها. وكذلك هناك تساؤل مهم سوف أتطرق له في آخر البرنامج، وهو يتعلق ببعض الفائزين الذين لم يفوزوا بالقرعة الأمريكية. أولا نبدأ بالتساؤل المهم نجيب عليه بالواضح. بالنسبة للمواعيد والمقابلات التي تتعلق بفائز ديفي 25، إن شاء الله ستبدأ في أكتوبر المقبل من سنة 2024، أي هذه السنة الحالية. بالطبع هنا نؤكد بأن المواعيد والمقابلات الحالية هي تعنى بالفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. أما بالنسبة للذين فازوا بالقرعة الأمريكية لسنة 2025 فهؤلاء إن شاء الله معنيون بالمواعيد والمقابلات في أكتوبر المقبل من سنة 2024، لأنه ما بعد الفوز الذي يعنى به الفائزين والفائزات تتبعه إجراءات مهمة، وهي عبارة عن خطوات يتبعها كل من هو فائز إلى أن يصل إلى نقطة الفصل والحسم، وهي إتمام الإجراءات للتحصل على فيزا القرعة الأمريكية، ونؤكد على ديفي 25. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذن بعدما أجبنا عن موعد استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بالفائزين بالديفي 25، ننتقل إلى التساؤل المهم كذلك، هل كل الفائزين بالديفي 25 سوف يتحصلوا على الفيزا؟ هنا سوف نجيب بالتأكيد بأنه ليس كل من هو فائز بالديفي 25 سيتحصل مثلا على الفيزا، لأنه هناك عدد من الفيز هو محدد ويشتغل عليه من طرف قانون الهجرة الأمريكي. بالطبع هنا نؤكد عن طريق القرعة، ولا يمكن تجاوز العدد المحدد من الفيز، والعدد المحدد هو 55,000 فيزا. بالطبع تقسم على مختلف البلدان التي تنتسب للقارات بأسمائها، سواء قارة إفريقيا أو قارة آسيا أو قارة أوروبا أو قارة أمريكا الشمالية إلى غير ذلك. وكذلك عدد المهاجرين الذين يدخلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق القرعة هو كذلك محدد، ولا يمكن تجاوز العدد بالطبع. إذن للتأكيد بالنسبة لعدد المهاجرين الذين يدخلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق القرعة هو محصور بالعدد المحدد من الفيز السالف ذكرها قبل قليل، وهو 55,000 فيزا. وكل بلد يأخذ فائزها حصتهم من هذه الفيز الممنوحة بالطبع سنويا، وحصة الأسد تأخذها أو تمنح إلى فائزو قارة إفريقيا. وكذلك نقطة مهمة يجب
أن نؤكد عليها هو أن عدد الفائزين مقارنة بعدد الفيز المحدد هو أكبر وكثير. إذن المعلومة اتضحت بأنه لا يمكن لأيتها فائزة أو فائز سوف يتحصل على فيزا، بل هناك عدد محدد على حسب رقم الفائز، وكذلك على حسب الدور الذي يخصه أي ينتظر دوره، لأنه هناك إرسال استمارة اسمها DS-260، وسبق أنني قد وضحت هذا عبر القناة في البرنامج المهم عن نتائج القرعة الأمريكية سنة 2025، ووضحنا بأنه هناك استمارة اسمها DS-260 يقوم كل فائز ما بعد الفوز بإرسالها إلى مركز KCC. وبالطبع إرسال هذه الاستمارة تتبعها دراسة ومعالجة من طرف مركز KCC بالولايات المتحدة الأمريكية، ثم هناك إجراء آخر يتبع والذي يتعلق بأرقام أو الكاس نمبر الذي يخص كل فائز بالقرعة يطلع في النشرات الشهرية، وكذلك ما بعد طلوع الأرقام يعني في النشرات الشهرية، وما بعد طلوع الأرقام في النشرات تتبعها أو يتبعها التوصل برسالة الموعد والمقابلة للفائزين المعنيين بالأمر والذين درست استمارة الدأس التي تخصهم لدى كازاسي سابقا. إذن كل هذه عوامل وإجراءات تأتي ما بعد الفوز بالقرعة العشوائية الأمريكية، ولازم أخذها بعين الاعتبار وبالحسبان لكي تكونوا على بينة من أمركم ما بعد الفوز، ونتمنى لكم جميعا حظا موفقا لإتمام الإجراءات والحصول على الفيزا في أحسن الظروف والأحوال. أما عن التساؤل المهم الذي يطرح من طرف الإخوة الفائزين بالقرعة الأمريكية عن الإجراءات الاستباقية التي تأتي ما بعد الفوز، هنا نجيب بأن هذه الإجراءات تأتي مسترسلة خطوة بخطوة مرحلة بمرحلة. وبالطبع سبق أنه وعدتكم بأنني سوف أتابع معكم مسار ملفات فوزكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان لإتمام الإجراءات. وبالطبع متابعتي لكم هي الإجابة عن تساؤلاتكم ما بعد الفوز، وكذلك توضيح حلقات مهمة تتعلق بالخطوات المتبعة التي يجب أن تشتغلوا عليها خطوة بخطوة ما بعد الفوز. وهذا سوف أقوم به خدمة لمتطلباتكم بتنزيل برامج وحلقات مهمة عبر القناة لشرح وتفصيل جميع التساؤلات المهمة التي تريدون الاشتغال عليها في أرض الواقع، من بداية الإجراءات الاستباقية إلى الوصول للمرحلة الأخيرة وهي الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. المهم للتوضيح سوف أوضح لكم هذه المراحل المهمة ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية، وبالطبع هذه الخطوات سوف أسردها عليكم بالمختصر المفيد. إذن هنا نؤكد ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية لازم على كل من هو فائز بها أن يقوم بإرسال استمارة DS-260 إلى مركز KCC بالولايات المتحدة. هذه هي الخطوة التي يجب أن يشتغل عليها كل فائز وفائزة بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، ونؤكد عليها كإجراء استباقي خطوة ما بعد الفوز مباشرة. ثم هنا لازم عندما نرسل هذه الاستمارة ما على الفائز والفائزة هو الانتظار، والانتظار هو سيد الموقف في هذه الحالة. ونؤكد عندما سوف تدرس الملفات لدى KCC، وهذه المرحلة هي مرحلة ثانية، تتبعها مرحلة ثالثة وهي طلوع يعني النشرات الشهرية التي بها أرقام
الفائزين أو الكاس نمبر الذي يتعلق بكل فائز وفائزة، والذين درست ملفاتهم سابقا. هنا نؤكد على استمارة الدأس التي سبق للفائز أنه أرسلها بالطبع قبل يعني إصدار النشرات الشهرية. وكذلك هناك مرحلة رابعة، وهي التوصل برسالة الموعد والمقابلة التي تأتي ما بعد دراسة يعني استمارة الدأس وطلوع رقم الفائز في النشرة الشهرية. وكذلك ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة هناك إجراءات مهمة لازم الاشتغال عليها، من ضمنها ترجمة الوثائق، أخذ موعد مع الطبيب، ثم نأتي إلى نقطة الفصل والحسم، وهي الإجراء الأخير، وهي المقابلة بالسفارة الأمريكية. هذه هي الإجراءات التي تأتي ما بعد الفوز بالاختصار أو بالمختصر المفيد. وللتأكيد كل هذه الخطوات والإجراءات والمراحل التي وضحتها لكم بالمختصر المفيد سوف أوضحها لكم واحدة بواحدة عبر حلقات بالقناة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد لكي تستفيدوا أكثر وأكثر من الإجراءات المتبعة ما بعد الفوز بالقرعة. وللتأكيد لكي تستفيدوا من كل حلقة عبر القناة، ولكي تشتغلوا على الإجراءات المتبعة ما بعد الفوز بضوابط وبنظام، ولكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا المطلوب منكم مستقبلا ما بعد الفوز. وهذا وعدي لكم بأني معكم إلى أن تصلوا إلى المراحل الأخيرة، متمنيا لكم جميعا التوفيق، ولازم الصبر والتريث في كل ما هو مهم يخص مراحل ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. ونقطة كذلك مهمة بالنسبة للإخوة الذين لم يفوزوا بالقرعة الأمريكية، بالطبع هذا قانون لازم أننا نأخذه بعين الاعتبار، ولازم كذلك أن نضع في الحسبان بأنه عدد الذي يختار في القرعة الأمريكية هو عدد كذلك هو محدد. إذن هناك فائزين وهناك إخوة وأخوات غير فائزين، ولازم أخذ هذه الأشياء بعين الاعتبار، لأنه القرعة الأمريكية تظل ضربة حظ، كلكم مقدمون، ولكن البعض منكم فاز والبعض الآخر لم يفوز. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.